السلام عليكم الغوالي ديالي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ونهار جديد. Voilà، غادي نشارك معكم الغديوه ديالي، واحد الغدا كيف العادة كندير الخاطر للوليدات. غادي ندير لهم les pâtes بالدجاج وبالكريمه، وبما انه ما عنديش الكريمة غادي ندير معلقه صغيرة د مايزينا وغادي نزيد معاها الحليب. واللي ما عندهاش مايزينا تقدر دير معلقه صغيرة د فرينه وتزيد عليها الحليب و bien sûr ال champignons surtout والبروكولي. Voilà، هنا غادي ندير بعدا البروكولي يتسلق، هذه اول حاجه. هو ما كيبغيش طياب بزاف، عندي 5 دقائق، غنحسب ليه 5 دقائق ونطفي عليه باش ما كيجيش هاري. وهنا غادي ندير les pâtes ديالي يتسلقوا. Voilà، الماء غليان، انا طيبت الماء من قبل. Voilà، هنا غندير شوية ديال الزبيته الرومية، وغندير طريف ديال الزبدة باش غادي نطيب. غندير البصيله ديالي تحمر هنا، بالحق نسيت ما وجدتهاش، غادي نوجدها vite fait ونرجع معكم. Voilà، هنا شلطت البصيله ديالي وزدت عليها واحد ثلاثة ديال الدروس محكوكين صافي، وخليتها هكا تقلى في زويته وزبده. غنزيد لها شوية د الملح وشوية د الابزار حسب الذوق bien sûr، ما نملحش بزاف لان les pâtes فيهم الملحة، البروكولي تا هو سلقتو في الملحة باش ما تجيش كثيرة. Voilà، ونزيد ليا الصدوره ديال الدجاج اللي قطعت. صافي، ونغطي عليه ونخليه يطيب على راحته. هذه ديال ال cocotte، c'est tout bon، ونخليه يطيب ونتلاقاو من بعد. Voilà، هنا غندوز Voilà، هنا ملي طاب ليا الدجاج غادي نزيد واحد المعلقة صغيرة د المايزينا ونزيد الحليب ونخليه غير يبدا يغلى. نرمي البروكولي ديالي وال champignons، بعد نزيد les pâtes. Voilà، غادي نجهد ليه دابا، طفات ليا كاع. Voilà، voilà، زيد ال champignons ديالي. Voilà، نزيد البروكولي ديالي. هذاك باش قلت لكم ما يطيبش بزاف، هو الا طاب كيتحرحر صافي، ما تقدروش عاد تستعملوه. كيف ديك 5 دقائق ملي كيغلى الماء كديريه 5 دقائق كافيه صافي. نزيد شوية la quantité ديال les pâtes اللي غنستعمل. Voilà، نقلبو هنا مزيان مزيان ونخليه يشرب هاد la sauce هادي. Voilà، نتلاقاو من بعد. Voilà، ال plat ديالي ها هو وجد، خفان زربان. Voilà، هنايا عندنا le ferry، خرجنا في الليل ضربنا دويره. صورت اشياء كثيرة mais malheureusement مشات ليا. هادشي اللي بقى ليا في la vidéo صورته لكم. نتمنى هاد la vidéo تنال اعجابكم، وإلا فعلا عجبتكم ما تنساوش تلايكيو ليا la vidéo، تبارطاجيوها وتابوناو باش يوصلكم الجديد، فضلا وليس امرا. مع السلامه.